لو سألتك جسمك بيجيب الطاقة منين، هتقول من الأكل، النوم، ولا القهوة. بس السؤال الحقيقي، يعني الأكل بيتحول لطاقة إزاي؟ هل جسمنا مولد كهرباء ولا محطة نووية؟ تعالوا نغوص في جسمنا ونعرف الحقيقة. والحقيقي إن الأكل مجرد وقود خام، جسمك مش بياخده ويحرقه زي ما هو كده. اللي بيحصل إن جسمك بيكسر الأكل لسكر، أحماض دهنية، وأحماض أمينية، وبعد كده بيبدأ شغل المصنع الحقيقي. أهلا بيكم في مصنع الطاقة في جسمنا، الميتوكوندريا. والميتوكوندريا بتاخد الجلوكوز والأكسجين وتدخلهم في سلسلة تفاعل اسمها التنفس الخلوي، والنتيجة بتبقى ATP، واللي هو الطاقة بتاعت جسمنا، ومركب كيميائي. المركب ده بيتقال عليه أدينوز ثلاثي الفوسفات. ال ATP مهم جدا لجسمنا لأنه الطاقة. خلينا نتخيل ال ATP ده زي بطارية صغيرة بتدي جسم الطاقة، بيستخدمها الجسم في التفكير والحركة والتنفس حتى لو عيونك هترمش. السؤال هنا، ازاي الجلوكوز بيتحول ل ATP؟ وده عن طريق 3 مراحل مهمة، وهي أول مرحلة الجلايكوليسيس، ودي بتحصل في السيتوبلازم. الجلوكوز فيها بيتكسر لبيروفيت، بيتقسم نصين وبيتحول كل نص منهم لمركب كيميائي اسمه بايروفيت، ومنها بيطلع ATP اللي هي الطاقة بتاعت جسمنا، وناد اتش. الناد اتش ده عبارة عن مصنع إلكترونات صغير. وبعدها ندخل على الدورة التانية وهي دورة كريبس، ودي بتحصل في الميتوكوندريا، ومعاها البيروفيت بيتحول لأسيتايل كو اي. طلع في قلب التفاعلات، سلسلة التفاعلات دي، ثاني أكسيد الكربون اللي بعد كده بيطلع عن طريق التنفس من جسمنا، وناد اتش وفات اتش 2، وده مصنع إلكترونات كبير ومعاه شوية صغيرين من ATP. وبعد كده ندخل على المرحلة التالتة وهي سلسلة نقل الإلكترونات أو الإلكترون ترانسبورت تشين، ودي فيها الإلكترونات من ناد اتش والفات اتش 2 بتمشي في سلسلة تنشئ فرق بروتينات ال H بلس. البروتينات بترجع تدخل مع إنزيم اسمه ATP سينثيز، والنتيجة بتبقى حوالي 34 ATP من المرحلة دي بس. يعني في المجمل من كل جلوكوز جسمك بيصنع من 36 ل 38 ATP. بس ملحوظة مهمة، لو مفيش أكسجين كفاية في جسمك، الجسم بيلجأ للتخمر، وفي الحالة دي بيرسب حمض اللاكتيك، وده اللي بيسبب تعب للعضلات والتعب السريع لجسمك. بس هل في مصادر تانية للطاقة؟ أكيد الجلوكوز مش المصدر الوحيد. يعني لو أنت صايم مفيش سكريات بتدخل جسمك، في الحالة دي بنلجأ لحاجة اسمها كيتونز، ودي نوع من أنواع الدهون، واللي الجسم بيبدأ يحرقها ويحولها لطاقة. ولو لا قدر الله دخلنا على مجاعة، الجسم بيبدأ يكسر البروتينات من العضلات عشان خاطر تفضل عايش. يعني الجسم بيمشي حرفيا على أي حاجة، المهم يفضل شغال. هل جسمك ماكينة ولا معجزة؟ كل يوم جسمك بيحول الأكل لطاقة والتفكير والإبداع. حتى وانت نايم في طاقة بتتصرف. المرة الجاية اللي بتحس فيها إنك كسلان، افتكر إن جسمك عامل فيك معروف وبيشحنك 24 ساعة في 7 أيام. لو عجبك الشرح وحابب نغوص أكتر في تفاصيل عن جسمنا، زي الصيام وتأثيره على الطاقة، أو إزاي أمراض زي السكر بتأثر على الميتوكوندريا، اكتب لنا في الكومنتات، واشترك وفعل الجرس عشان ما تفوتش أي طاقة جديدة.